السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وهاد لا فيديو تلقاكم بالصحه والسلامه. اليوم ان شاء الله جيت نقدم معكم واحد لا تارت، واحد الكاطو اللي كيكون صراحه ساهل مال وبامكانكم ديروه تفرحوا بالعائله ديالكم. علاش لا؟ غنبداو ان شاء الله بالمقادير. عندي هنايا لا باز اللي غادي ندير لتحت هو سبيكولوس كما كتشوفوا كنطحنو. عندي تقريبا واحد 250 غرام ديال سبيكولوس، غادي كنطحنوها حتى كيولي بودر. عندي شويه ديال واحد 80 غرام ديال الزبده ذوبتها، وكنجمع كنخلطها مع داك سبيكولوس هكايا مزيان حتى يدخلها مزيان ديك الزبده. وغادي نجيب المول ولا لو سيركل اللي غادي ندير فيه الكاطو، غادي نطلقو مزيان فيه، ولكن حتى تدخلوا الزبده فيها مزيان تخلطوا داك يترمل مزيان كما كتشوفوا لو سيركل. يمكنكم ديروا اي عندكم، هذا كيجي فيه ساهل باش كيطلع. نيطاليه مزيان مزيان. انا كنيطاليه وفي الوقت كنزير لو سيركل باش ما يوسع علياش، باش ما يديفورماش. انا هذا ما كيتبتش، داكشي كتشوفوني كنزير عليه. انا يطالي الكاطو ديالي مزيان، وغادي نجيب واحد الكاس باش نبرك عليه مزيان باش تكون ديك القاعده شاده راسي. هو توت فاسو غير يدخل الكونجيلاتور ولا الثلاجه غادي تبرد ديك الزبده صافي غادي يقصح صافي. وغادي نديرو في الكونجيلاتور. درتو انا في الكونجيلاتور ما بلا ما دوز. وجدت الكولي ديال فروي اكزوتيك، بامكانكم ديروا اي كولي ديال لي فروي، فرامبواز فريز اللي عندكم. انايا درت لي اكزوتيك هاد، ودرت ليهم جوج وراق ديال الجيلاتين. انايا هادو راه عندي غير نصوصه منصوصه كما شفتوا معايا في الصوره. غادي نديرهم كاملين في كاسرونه، وندير الكاسرونه تسخن حتى تسخن، وعاد نزيد عليها الجيلاتين اللي مفزكه ديجا في الماء. هنايا عندي لا كريم، عندي هاد الناطا هذه اللي كنجيبها من اسبانيا صراحه كتكون زوينه، حيت فيها 35% ماتيير غاس. الا ما كايناش ديروا اللي كتستعملوا الفين كتستعملوا ماشي مشكل. هاد النوعيه صراحه صدقات زوينه. قبل ما تطلعوا لا شانتيي حسن تكون بارده مزيان. وحتى المول هذا فاش السلادي فاش كندير ديال اللي كنطلع فيه لا شانتيي كنكون ديجا دايره في الكونجيلاتور، ما كدوز معكم حتى 3 دقائق وكطلع لا شانتيي. غادي ندير لها الفاني وخلاص. السكر على حسب الذوق. من بعد غادي نجيب الكولي ديالي اللي سخن مزيان، غادي نعصر الوراق ديال الجيلاتين وغادي نديرهم فيه ونحركهم حتى يذوبوا. من بعد ما يذوبوا ليا نخليه على جنب حتى يبرد باش نزيدو على لا شانتيي اللي طلعت لينا. كما كتشوفوا حتى هي لا شانتيي هي وقفت لينا شدات لينا مزيان. غادي نجيب داك الكولي دو فروي من بعد ما برد ليا، وبقى نزيدو شويه بشويه على لا كريم، وانا كنحرك من التحت للفوق حتى نسالي الكميه ديالي كامله. ومن بقى تكبوا الكولي اللي كان باقي دافي شويه كبوه في الجنب، ما تكبوش مباشره على لا كريم. وخلاص الا كان برد بامكانكم تكبوا على لا كريم ماشي مشكل.
غنخلط كلشي في خطره حتى يندمج الخليط عندي، وغادي نجيب لو سيركل ديالي اللي فيه سبيكولوس والزبده اللي درتو في الكونجيلاتور باش يبرد ليا، باش نبدا نيطالي لا كريم ديالي فيه. من بعد ها هو جبتو درتلو هاد الردواي هيا اللي ما عندوش هاد لو روبان هذا اللي ما عندوش ماشي مشكل، غير هو في الفينيسيون ديال الكاطو كيكون ساهل وكيجي واحد الفينيسيون زوين. غادي نيطالي مزيان ديك لا كريم، غير النص غادي ندير غير النص، غنطالي مزيان ديك لا كريم ديالي مزيان توصل ليا من الجناب باش ما يبقاوليش الفراغات. غادي نجيب هنايا عندي دي فرامبواز سورجولي اللي كاين اللي عندكم متوفر، اللي عندكم فخي كيكون احسن، اللي ما عندكم ديروا سورجولي ولا لي فريز لي فروي اللي بغيتو ممكن ديروا لداخل. ومن بعد غادي نضيف الكميه اللي بقات ليا ديال لاكريم. غنيطاليها مزيان مزيان. من بعد ما نيطاليها غادي نبقى نهز داك البلاطو وكلشي، وبقى نزدح الارض باش الا كان شي فراغات ولا شي حاجه كتعمر ليا. ما تخافوش الا خرجت لكم من الجناب ماشي مشكل، راه كتكون لو ساكل شاد بلاصتو. وغادي ندرتها في الكونجيلاتور بلا ما نوجد الكولي تقريبا واحد جوج سوايع ميم با في الكونجيلاتور. هنايا عندي تقريبا واحد الربع ديال الفرامبواز سورجولي درتو في كاسرونه، درت عليه واحد جوج معالق كبار ديال الحامض الفاني والسكر. كتعرفوا ان الفرامبواز كيكون حامض شويه، يعني نديروا له السكر وغادي نديرهم على البوطه حتى داك الفرامبواز ديالي يطلق داك السيرو ديالو، كلشي يولي الخليط سيرو. عندي هنا كما قلت لكم جوج اوراق ديال الجيلاتين، يعني 4 نصوص. هذه هي لا مارك ديال الجيلاتين اللي كنستعملها، كتلقاوها عند لي بوشي هنايا في فرنسا، يعني هذه اللي كنشريو مكتوبه فيها حلال. من بعد ما طبخ لي داك الفرامبواز وطلق السيرو ديالو الكولي ديالو، غادي نجيب الصفايه وغادي نصفيه مزيان مزيان مزيان. الا كان خاطر بزاف زيدوا له عصير الحامض، ونبقى نحرك في ديك الصفايه حتى يوليو غير دوك العظومه اللي الفوق كما كتشوفوا معايا في الصوره. بهذه الطريقه كتحط واحد الكولي اللي يمكن لكم تستعملوه بزاف د الحوايج، يعني ماشي غير هنايا، بزاف صراحه كيجي رائع رائع رائع. من بعد هو باقي سخون غادي نجيب الوراق ديال الجيلاتين ديالي، غادي نعصرهم ونزيدهم على الكولي دو فريز، الكولي دو فرامبواز باردون، ونحركهم حتى يذوبوا. من بعد ما دابوا ليا كنخرج الكاطو ديالي من الكونجيلاتور بلا ما كيكون جامد نيشان. كنجيبو على ظهر واحد المعلقه، كنحاول نسوي داك السطح او نقادو باش يكون مقادد، ونخوي فوقو الكولي ديال الفرامبواز كما كتشوفوا كيجي هكايا. نحاول نقاد الجناب سيتو ونرجعو للثلاجه، يجلس تقريبا واحد الساعه ولا نص ساعه دغيا غادي يشد، غير يبرد لينا هاد الكولي اللي درنا من الفوق ويشد يقبض على راسو ونحيدو ليه الساقل. من بعد ما شد ليا الكولي ديال الفرامبواز، هنا غادي نديرو في الطبق. هنا الا عندكم الشاليمون هي ديك، ما عندكمش بامكانكم تشدو غير منديل تفزكوه بالماء سخون ودوزوه على الجناب ديال الكاطو، كيدي مولا بسهوله. يعني انا قبل كنت كندير هاد الطريقه هادي. الشاليمون كيساعد بزاف، ولكن اللي ما عندوش الشاليمون ما كيتوفرش عليه كلشي. كي حتى ديك الطريقه راك كتجي زعما مزيانه. غادي نشد هنايا واحد الموس وغادي ندوز على الجناب. من الافضل راه كيكون ديجا مع السخونيه ديجا تحل، غير كدوزو داك الموس كيديكولا دغيا. هانتوما كما كتشوفوا ديمولا دغيا وكيكون ديمولي مزيان. فاش كنديرو داك الردواي وبالشاليمو يعني كيكون المسائل مقاده ميكونش مخسر. دابا غادي ندوزو للتزيين. بامكانكم تبدعوا التزيين ديروا اللي بغيتو. انا درت الفخامبواز والنعناع والشوكولا بلان اللي كنت مذوبه، بامكانكم ديروا اللي بغيتو، بامكانكم تخليوها هكايا.
اللي بغيتو، وسكر كلاصي ولا دي ماكارون، كتجي الديكور اللي بغيتو كديروه. انا هنا شت النعناع تكيتو هكايا في الكاطو ما بين لي فرامبواز. داك المزيج ديال الحمر والخضر كيكون زوين مع الابيض اللي غادي نزيدو من بعد، وديجا كاين في لاموس لتحت بلونكاستي مع داك الكول اللي درنا ديال فروي اكزوتيك، والبيض اللي نديرو من الفوق كيجي منظر زويون. صافي، وغادي نزيد عليهم الشكلاط الابيض، غادي نزيدو هكا عشوائي من الفوق باش يهرس لينا كما قلت لكم داك الغوج ديال الفرامبواز. ونقول لكم هو هذا فيديو ديال اليوم، وكنتمنى يعجبكم، ولا عجبكم ما تنساونيش من لايكات وتبارطاجيو لا فيديو مع الاحباب والاصدقاء ديالكم. ونقول لكم الى فرصه قادمه بحول الله، والى فيديو قادم ان شاء الله. خليتكم على خير، باي باي.